السلام عليكم. عمر القدميري. الحلقة ديال اليوم غادا تكون على لي ريغولاتور سولير أو منظمات الشحن. لي ريغولاتور دو شارج فيهم ثلاثة ديال الأنواع. النوع الأول هو لي ريغولاتور دو شارج أنالوجيك، هما لا جينيراسيون القديمة، رخاص، الثمن ديالهم تقريبا في لي زونفيرون ديال 80 درهم 100 درهم. ومن بعد بانوا لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام، هي لا جينيراسيون اللي تبعتها. ومن بعد عاد بانوا لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي. الدور ديال منظم الشحن نورمالمون في واحد الانستالاسيون سولير اللي فيها لي بانو سولير لي باتري وان اوندولور، هو انه كي ادابتي لا طونسيون ديال لي بانو باش تولي موالمه انه تشارجا بها لا باتري ولا لي باتري، وفي نفس الوقت ملي كتشارجا لا باتري كتوصل ل 100% كيحبس عليها لا شارج باش لا باتري تبقى مزيانه. اذا اول نوع اللي غادي نشوفو هو لي ريغولاتور دو شارج انالوجيك. هاد لي ريغولاتور دو شارج انالوجيك نورمالمون هما مبازين على دي كومبوزون الكترونيك انالوجيك سامبل. لو رول ديالو هو يهبط لا طونسيون ديال البانو. مثلا الا كانت البانو كيعطينا واحد 18 فولت، خصنا نهبطوها ل 12 فولت، تقريبا 12 فولت باش تشارج لي باتري. اما نورمالمون لا باتري كتشارج بواحد 14 فولت، حيت هاد لي ريغولاتور دو شارج انالوجيك كيعطيو واحد لا طونسيون اللي هي فيكس، ماشي بحال بي دبليو ام و ام بي بي تي اللي غنشوفو من بعد. هادو لا، هادو يعني غيهبط لا طونسيون ديال البانو، سواء كان ان بانو ديال 38 فولت ولا ديال 18 فولت، غادي يهبط لا طونسيون ديالو لواحد 14، وغتبقى هذيك 14 فيكس كتعطى لا باتري حتى تشارج لا باتري توصل 100%، عاد يقطع عليها. كيكون فيه ان رولي، يعني سواء كيدوز هذاك 14 فيكس، سواء راه لا باتري بالنسبه ليه تشارجات وكيحبس عليها لا شارج. اذا هما في لا كومبوزيسيون الكترونيك ديالهم بساط، كيكونوا بازي على دي ديود زينير اللي بهم كنقدروا ناخذوا اون طونسيون دو ريفيرونس، ان ترانزستور موسفيت باغ اكزومبل، بيه كنريغوليو لا طونسيون. الا كانت عندنا لونطري مثلا 18 فولت كنقدروا نهبطوها ل 12 فولت. بيان سور هاد لا ديفيرونس اللي هي 6 فولت، الا قلنا مثلا لو كورون اللي كيقدر يعطينا هاد البانو هو 1 امبير بور سامبليفي، دونك عندنا 6 فوا 1 هي 6 الواط. هاد 6 الواط كتضيع، هاد لا ديفيرونس ما بين 18 12 قلنا هي 6 فولت، ضربناها في الكورون اللي قلنا كيقدر يعطينا هاد البانو، كيعطينا مثلا 1 امبير هي 6 واط. هاد 6 واط هو لو سوربلوس ديال لا بويسونس اللي كيضيع سو فورم ديال شالور. دونك هاد لي ريغولاتور دو شارج كاين فيهم ان ديفو. لو ديفو الاولاني اللي فيهم هو انهم كيسخنوا، يعني هذاك الفرق ديال لا بويسونس ما بين البانو وما بين داكشي اللي خصو تعطى لا باتري، هما يلو ديسيب سو فورم دو شالور. كاين ان اوتر تيب اللي منهم نيت كيكونوا بازي على دي ريغولاتور دو طونسيون لينيير بحال ال ام 317 اللي اجوستابل، وكيكون فيهم اوسي هذيك لا ديود زينير اللي هضرنا عليها اللي كنقدروا نقادو بها اون طونسيون دو ريفيرونس باش نهبطوا لا طونسيون ديال البانو مثلا من 12 فولت في لو كا ديال ان بانو ديال 12 فولت ل 6 فولت اللي هي لا طونسيون ديال الباتري اللي عندنا في هذا ليكزامبل. دونك لانكونفينيون الاولاني كيسخنوا، يعني كيضيعوا الانرجي سو فورم دو شالور. لانكونفينيون الثاني ديالهم هو انه لا طونسيون دو شارج اللي كيعطيو لي لا باتري راه ايلي فيكس، كتكون مثلا 14 فولت فيكس، ما كتطلع ما كتهبط. اون فوا كتشارج لا باتري كيقطعوا عليها كاريمون، يعني ماشي كيعطيوها واحد شويه ديال لا طونسيون اللي باش لا باتري ما تبقاش انها ما ديشارجاش، لا كيقطع عليها ويخليها حتى ديشارجا واحد شويه، عاوتاني يعطيها ديك 14 فولت باش تبدا تشارجا. دونك هما ماشي فريمون انتيليجون في لو بروسيسوس ديال لا شارج ديال لا باتري. بار كونطر الا جينا نشوفوا لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام بحال هادو، دونك لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام هما خدامين برينسيپ واحد اخر. دونك مبازين على الالكترونيك نيميريك، كنقدروا بهم نجينيراو ان سينيال بي دبليو ام. ان سينيال بي دبليو ام هو سي ان سينيال مودولي اون لارجور دامبولسيون بولس ويدث مودوليشن. شنو هو لو برينسيپ؟ الا شفنا هاد لانيماسيون هادي سي كو
l'alimentation اللي في هذا لو كا ديالنا هي لو ريغولاتور دو شارج كتعطي لا طونسيون لا باتري durant un laps de temps غنسميوه لامبولسيون وكتقطع عليها كتعطي وكتقطع بحال دابا هنا في هذا ليكزومبل كنشوفوا بولا كتشعل وكتطفى كتشعل وكتطفى دونك حنايا ملي كنكونوا كنعطيو واحد لا طونسيون وكنقطعوها ولكن بواحد لا فريكونس اللي كبيره بيان سور ني لا لامب ولا لا باتري ما غاديش تحس بان هذيك لو كورون راه مشى ورجع اوتوماتيكمون لا طونسيون كتنزل باغ اكزومبل في هاد لانيماسيون هادي الا عندنا واحد لا طونسيون في ماكس مثلا هي لا طونسيون ماكسيمال نقدروا اننا نهبطوها لواحد لا طونسيون اللي قل بار هاد لا تكنيك بي دبليو ام دابا هنا مثلا عندنا في هاد لانيماسيون عندنا واحد لا طونسيون ديال 4 فولت من هنا حتى لهنا 4 فولت الا عطينا لامبولسيون طويله يعني دورون لانترفال كامل دورون لا بيريود كامله ديال السينيال كلها عطيناها امبولسيون تقريبا ما قطعناش نهائيا راه غتخرج لنا هاد 4 فولت اللي عندنا في لونطري ولكن كل ما صغارت لا دوري ديال لامبولسيون كل ما كطيح لا طونسيون ديال لا سورتي دونك هنا كنشوفوا لامبولسيون كتكبر لا طونسيون كتكبر لامبولسيون كتصغر لا طونسيون كتصغر لامبولسيون كتولي نول لا طونسيون دو سورتي كتولي نول دونك هذا هو البرينسيپ ديال بي دبليو ام بحال كنعطيو الضوء وكنقطعوه بالزربه بواحد لا فريكونس اللي كبيره بزاف باش كنقدروا اننا نهبطوا لا طونسيون دو سورتي في هاد لانيماسيون لا ميم شوز كتبان لنا عندنا واحد البوله يعني ملي كنعطيو لامبولسيون قصيره كتخدم ضعيفه طولنا لا دوري ديال لامبولسيون كتجهد البوله علاش لان لا فالور ديال لا طونسيون لا فالور افيكاس ديال لا طونسيون كتكبر هاد لو رابور ما بين لا دوري ديال لامبولسيون وما بين لا دوري ديال الزيرو كيتسمى لو رابور سيكليك لو رابور سيكليك هو الطو ديال لامبولسيون سور الطو اللي هي لا بيريود ديال هاد لو سينيال هذا فوا في ماكس هي لامبليتود ديال هاد لو سينيال ديالنا ديال لونطري مثلا الا كان عندنا واحد البانو ديال 38 فولت في سي او بغينا نهبطوها ل 14 فولت خصنا نختار واحد الرابور سيكليك اللي ايغال ل 14 على 38 هذا هو لو برينسيپ نورمالمون ديال بي دبليو ام اللي ما كتخدمش غير في لي ريغولاتور دو شارج كتخدم في بزاف ديال لي زاباراي اللي كنحتاجو فيهم اننا نتحكموا في لا بويسونس ولا لا طونسيون ديليفري لواحد لو ديسبوزيتيف اون لامب ليكليراج لو سون ان امبليفيكاتور اوديو بزاف ديال الحوايج كنقدروا نتحكموا في لا بويسونس ديالهم نيميريكمون بهاد لا تكنولوجي بي دبليو ام دونك هي في الالكترونيك ديالها سامبل دونك كيكون عندنا دي ترانزستور موسفيت اللي هما اللي كنكونتروليهم بار ان سينيال بي دبليو ام باش نهبطوا لا طونسيون دو سورتي دونك هما كيكونوا كونيكتي لا طونسيون دونطري والجيت ديالهم كتكون كونيكتي لو جينيراتور دو سينيال بي دبليو ام اللي في هاد لو كا ديالنا حنايا في هاد ليكزامبل اللي كاين في هاد لا ديابوزيتيف هو ان اوبتوكوبلور اللي هو هذا لوبتوكوبلور يلجو لو رول ديال واحد الانترميديير واحد الوسيط ما بين الاردوينو سيستم ميكرو كونترولور اللي بازي على اتميل على الميكرو كونترولور اتميل به كنقدروا نجينيريو ان سينيال بي دبليو ام كندوزو لان اوبتوكوبلور باش نديرو ليزولاسيون ديال لا بارتي كوموند على لا بارتي بويسونس وديك الساعه على حسب لو رابور سيكليك اللي غادي نعطيو لهاد لي ترانزستور على حسب لا طونسيون غادي نتحكموا فيها كما بغينا شحال ديال لا طونسيون اللي غادي نعطيو لا باتري دونك ديك الساعه اوني ليبر كنختاروا لا فالور ديال لا طونسيون اللي بغينا دونك هاد لو شيما هذا يلي سامبل اي واحد زعما يقدر يصاوب اون سو بازون على ان ميكرو كونترولور اللي كيتبروغراما فاسيلمون هاد لي كومبوزون الكترونيك هادو حتى هما موجودين دونك الا بغينا نصاوب واحد لو ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام سي بوسيبل هاد لو شيما هذا غندير لو لين ديالو ديال الشيما وديال توتوريال كيفاش يمكن لك تصاوب ان ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام في الديسكريبسيون ديال الفيديو وكاين ان اوتر تيب ديال لي ريغولاتور دو شارج هما الام بي بي تي الوغ الام بي بي تي تكنولوجي وحده اخرى ديجا لو بري ديالهم زايد على لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام كيكونوا تقريبا لو دوبل ديالهم في الثمن
البرانسيب سي كو هما افيكاس على لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام، ما كيضيعوش الانرجي بزاف. دونك نشوفوا علاش سميتهم بعدا ام بي بي تي. سميتهم ام بي بي تي لانه هما لو رول ديالهم انه يقلبوا على لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال ديال لو بان. ام بي بي تي هي ماكسيموم باور بوينت تراكين، لا ريشيرش دو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. علاش؟ لان ان بانو فوتوفولتايك عنده واحد لا كاركتيرستيك هي هذه لا كاركتيرستيك اي في. دونك هاد لاكس هذا هو لو كورون، هاد لاكس هو لا طونسيون. نورمالمون كل ما كبرت لا طونسيون ديال البانو راه حنا كنقربوا للفي سي او، هي لا طونسيون ديال السيركوي اوفير. صغارت لا طونسيون صافي كو لامبيدونس ديال في لي بورن ديال البانو راها صغيره بزاف، كنقربوا لو كور سيركوي، ديك الساعه كيولي عندنا لو اي اس سي، لو كورون ديال لو كور سيركوي. دونك على داكشي كتلقاو لي بانو كتلقاوهم مكتوبه فيهم الاي سي سي، لو كورون ديال لو كور سيركوي هو اللي كيريبريزونطي هاد لو بوين هذا. كتلقاو فيهم الفي سي او، الفي سي او هو اللي كيريبريزونطي هاد لو بوين هذا. يعني ملي كيكون البانو ما مبرونشي لحتى حاجه وعبرنا لا طونسيون ديالو غادي نلقاو الفي سي او. في لي بانو ديال 280 واط كتكون تقريبا في لي زالونتور ديال 38 فولت 39 فولت. الاي سي سي كيكون في لي زونفيرون ديال 8 امبير 9 امبير. وما بيناتهم الكورون لا طونسيون كيفاريو اون ريسبكتون هاد لا كورب، هادي لا كورب كاركتيرستيك ديال ان بانو فوتوفولتايك. هاد لو بوين هذا يعني هو القمه ديال هاد لا كورب هادي كيريبريزونطي الفي ام بي والاي ام بي. هذا هو لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. دونك حنا الا بغينا البانو نستغلو لا بويسونس ديالو كامله نستافدو منه او ماكسيموم، خصنا نحاولو اننا يخدم لينا في هاد لو بوين هذا. دونك لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام ولا لي ريغولاتور دو شارج انالوجيك ما كيقدروش يتحكموا في البوين دو فونكسيونمون ديال لو بان. ديك الساعه لامبيدونس اللي كنبرونشيو مع يعني لا ريزيستانس ديال لو ريغولاتور دو شارج هي اللي كتحدد لينا اش من بوين دو فونكسيونمون راه حنا خدامين فيه. ولكن لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي لا، شنو كيحاولوا يديروا؟ كيحاولوا انه يبدلوا لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال ديال يبدلوا لو بوين دو فونكسيونمون باش يكون قريب لهاد لو بوين هذا اللي هو لو بلو افيكاس اللي كيخلينا اننا نجبدوا الماكسيموم من لو بانو. الا شفنا واحد لا كورب واحده اخرى اللي هي هذه سي لا ميم كورب، ولكن هنا زايده فيها واحد ريبريزونطاسيون ديال لا فارياسيون ديال لا بويسونس en fonction de la tension. Donc هذا le point اللي هضرنا عليه هو هذا، donc ça correspond le maximum de puissance. donc هذا هو le point اللي كنقلبوا عليه. alors les régulateurs de charge MPPT اش كيديروا؟ كيخدموا واحد كيكون فيهم واحد un processeur en principe c'est un microcontrôleur اللي كيبقى يقلب au cours ديال fonctionnement en permanence، كيحاول يقلب على هذاك le point de fonctionnement maximal حتى كيوصل ليه وكيستابيليزي. ولكن لا ريشيرش ما كتحبش، يعني ديما هو كيفيريفي واش راه السيستم خدام في البوين دو فونكسيونمون ماكسيمال ولا لا. كاين بزاف ديال لي زالغوريثم ديال لا ريشيرش ديال البوين دو فونكسيونمون ماكسيمال اللي مشهور فيهم هو perturb and observe PO perturber et observer. شنو كيدير لو ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي كي اولا اي اباراي اللي فيه الام بي بي تي كيكون مثلا في هذا لو بوين كيكون هنا. دونك هو شنو كيدير؟ كيكبر لا طونسيون، حيت هو يقدر يتحكم في لا طونسيون يكبرها ولا يصغرها. غادي نشوفوا من بعد كيفاش. دونك كيكبر لا طونسيون وكيشوف لا بويسونس شنو وقع لها، واش كبرت ولا صغرت. الوغ الا لقاها كبرت كيزيد يكبر لا طونسيون، غيلقى عاوتاني لا بويسونس باقا غادا وكتطلع، يزيد يكبر لا طونسيون، لا بويسونس باقا غادا وكتطلع، يزيد يكبر لا طونسيون، لا بويسونس باقا غادا وكتطلع، يزيد يكبر لا طونسيون. هنا غيلقى بان لا بويسونس طاحت. دونك شنو غيرجع للور وغادي غيوقف هنايا. بالنسبه ليه هذا هو لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. اولا شي مره الا كان فاتو غيرجع مارش اريير، غادي يبدا يكبر لا طونسيون، غيلقى بان لا بويسونس كتصغر، غيقول لا خصني نصغر لا طونسيون، غادي يصغر لا طونسيون، غادي يلقى لا بويسونس كتكبر، يزيد يصغرها يزيد يصغرها حتى يلقى لا بويسونس طاحت عاد يوقف. دونك هذا هو البرينسيپ ديال الام بي بي تي
اللي كيخدم في الاغلبيه ديال لي زاباراي منهم لي زوندولور لي فارياتور لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي. دونك هما على باز ما يمكنش ما يكونش فيهم ان ميكرو كونترولور او موان لان كاين ان الغوريثم اللي كيتورني في وسط الريغولاتور دو شارج. دونك على داكشي كيكونوا غاليين ولكن في ليفيكاسيتي من الناحيه ديال لا بويسونس مزيانين لان ما كيضيعوش الانرجي كيحاولوا يجبدوا من البانو الماكسيموم. الور كيفاش كنقدروا اننا نوصلوا لهذاك لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال؟ بور سامبليفي كنقولوا باننا كنبدلوا لا طونسيون كنصغروا لا طونسيون ولا كنكبروها. اون رياليتي لا ماشي لو ريغولاتور دو شارج ماشي هو اللي كيكبر اولا كيصغر لا طونسيون هو كيبدل لامبيدونس اللي كيشوف لو بانو فوتوفولتايك. يعني نورمالمون البانو فوتوفولتايك عنده واحد لا ريزيستانس كاركتيرستيك ديالو الى هاد لا ريزيستانس كاركتيرستيك كتساوي في ام بي على اي ام بي. يعني لا طونسيون في لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال مقسوم على لو كورون في لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. هذه هي لا ريزيستانس كاركتيرستيك ديال لا سيلول ولا ديال لو بانو فوتوفولتايك. لو بانو فوتوفولتايك نورمالمون الا بغيتي يعطيك الماكس ديالو خاصك لا شارج اللي تبرونشي معاه تكون لا ريزيستانس ديالها اي لامبيدونس ديالها ايغال لهذيك لا ريزيستانس كاركتيرستيك ديال البانو. يعني مثلا الا هو عنده لا ريزيستانس كاركتيرستيك ديالو هذه حسبتيها لقيتيها 5 اوم ما غيعطيك الماكسيموم حتى تبرونشي معاه واحد لامبيدونس واحد لاباري اللي لا ريزيستانس انترن ديالو 5 اوم عادي يعطيك الماكس. دونك شنو كيدير لو ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي ولا اي اباري ام بي بي تي؟ كيحاول يكذب على البانو فوتوفولتايك وكيموديفي لامبيدونس اللي البانو فوتوفولتايك كيشوفها عنده في لا سورتي باش كيحسسوا بانه راه كاينه واحد لامبيدونس اللي ايغال او لا قريبه لا ريزيستانس كاركتيرستيك ديال لو بانو. دونك هذا هو لو برينسيپ. دونك لو ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي اون فيت كيبدل لامبيدونس اللي مبرونشيه مع البانو فوتوفولتايك لا ريزيستانس اون نوم اللي مبرونشيه مع البانو فوتوفولتايك كيموديفيها بار كونسيكون كتبدل لا طونسيون وكيتبدل الكورون وكيتبدل لو بوين دو فونكسيونمون. هذا هو لو برينسيپ ديال ام بي بي تي في اغلبيه ديال لي زاباراي اللي فيهم هاد لا تكنولوجي ام بي بي تي انتغري. لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي قلنا في الالكترونيك ديالهم كومبليكي شويه. يعني كنلقاو فورسيمون واحد لو ميكرو كونترولور اللي كيكون امباركي فيه هذاك الالغوريثم ديال لا ريشيرش دو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال وكاين كيكون فيه دي كابتور دو طونسيون دي كابتور ديال الكورون بالنسبه لا بارتي فوتوفولتايك. لا ميم شوز بالنسبه لا بارتي باتري كيكون ان كابتور دو طونسيون باش كنميزوريو ليطا دو شارج ديال لا باتري لان كنعرفوها واش تشارجات ولا ما تشارجاتش غير بار ميزور ديال لا طونسيون اللي اوبورن ديال لا باتري. و كاين دوطر اباراي اللي كتكون فيهم حتى لا كونيكتيفيتي. يعني كيمكننا نتكونيكطاو لهذاك لو ريغولاتور دو شارج بار بلوتوث ولا بار ويفي باش نشوفوا لي دوني نشوفوا شحال ديال الكورون جاينا من البانو شحال ديال لا طونسيون شنو هي ليطا دو شارج اللي وصلت لها لا باتري. وكيكون هذاك الباك كونفرتر اللي هو داك لو كونفرتيسور دي سي دي سي اللي هو به كنقدروا نتحكموا في لامبيدونس اللي كيشوف البانو باش نبدلوا لو بوين دو فونكسيونمون ديالو وهو en même temps اللي كيعطينا لو كورون ولا طونسيون اللي غادي غناليمونطيو بهم لا باتري. خصنا نعرفوا بان لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي راه سرار باش غادي يكون عندك لو ريغولاتور دو شارج مخدم البانو في لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال اكزاكت. هما غير كيحاولوا يقربوا لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. علاش؟ لان غالبا هذاك لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال كتكون فيه لا طونسيون اللي خارجه من البانو بعيده بزاف على لا طونسيون ديال لا باتري. مثلا البانو كيعطي 38 فولت الفي ام بي ديالو 31 حنا لا باتري ديالنا 12 واش غادي يشارجي لا باتري ب 31. دونك هو كيبدل لامبيدونس ديال الكونفرتيسور دي سي دي سي دو فاصون ان هذيك لا طونسيون اللي غادي نديليفريو لا باتري تكون قريبه من لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال.
هذا هو لو برانسيب. غنشوفوا هنايا واحد لا كومباريزون ما بين ان ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي و ان ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام. الا برونشيناهم مع واحد لو بانو فوتوفولتايك ديال 100 واط، هذا سي ان اكزومبل ريال، يعني هاد لي فالور حقيقيين. لو ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام عطانا 2.83 امبير في الكورون اللي خارج منه غادي لا باتري، وعطانا واحد لا طونسيون ديال 13.2 فولت، يعني عندنا واحد لا بويسونس ديال 37.3 واط اللي قدرنا نخرجوها من ان بانو ديال 100 واط. بيان سور سا ديبون لي كونديسيون اللي كانوا في هذا النهار، يعني الشمس لي رادياسيون كي كانت، لا تمبيراتور كي كانت. ليسونسيال سي كو بالبي دبليو ام قدرنا نخرجوا 37.3 واط. بالام بي بي تي عندنا واحد الكورون ديال 4.75 واحد لا طونسيون ديال 14.1، يعني لا بويسونس ديليفري لا باتري هي 67 واط، يعني كاينه واحد الاضافه ديال بريسك 30% في لا بويسونس. اللي غنلاحظوا بان هاد البانو ديال 100 واط مثلا في الفيش كاركتيرستيك ديالو غتلقاو بانه في الماكسيموم كيقدر يخرج 3 امبير. داكور، دونك عندنا البي دبليو ام قدر يجبد منها 2.83 ولا طونسيون اللي خدم بها 13.2. ولكن هذا البانو ديال 100 واط راه عنده واحد لا طونسيون مثلا ديال 24 فولت. داكور، ولا اكثر، عنده تقريبا لا طونسيون ديال 33 فولت. دونك 33 فولت فوا هذيك 3 امبير اللي قلنا هي تقريبا 100 واط. الور في الكورون في البي دبليو ام قدرنا نخرجوا 2.83 في لا طونسيون هبطناها من 33 هبطناها ل 13.2. على داك الشيء راه ضعنا في بزاف ديال لا بويسونس، مشات غير هكاك، لان لا طونسيون هبطناها من 33 حتى ل 13.2 ولو كورون بقى لو ميم 2.83. الور كي الا جينا نشوفوا لو ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي شنو كيدير، حتى هو هبط لا طونسيون، هبطها من 33 ل 14.1. ولكن شنو دار الكورون؟ ردو 4.75، يعني اكثر من نورمالمون من الكورون اللي كيعطينا هذاك البانو. يعني هو داكشي اللي ضاع، الا بغينا نبسطو داكشي اللي ضاع في لا طونسيون كيقدر انه يعوضو في الكورون. على داكشي كنقدروا اننا نجبدو ماكسيموم ديال لا بويسونس من لو بانو فوتوفولتايك. دونك هذا هو لافونتاج ديال الام بي بي تي، اننا واخا كنصغروا لا طونسيون، هذاك لو كونفرتيسور دي سي ديالنا دي سي اللي عندنا في ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي كيقدر يعوض هذيك لا طونسيون اللي هبطات ان كورون اللي طلع. دونك لا بويسونس كوميم راه كتبقى بريزيرفي. نشوفوا دابا لي كاركتيرستيك ديال دو ريغولاتور دو شارج، واحد بي دبليو ام الاخر ام بي بي تي ديال لا ميم مارك. بجوج بهم كيقدروا يخدموا لي باتري ديال 12 فولت وكيقدروا يخدموا ان ستوك دو باتري ديال 24 فولت. لا ميم شوز، هذا الام بي بي تي كيقدر يخدم باتري ديال 12 فولت او لا ان بلوك دو باتري ديال 24 فولت. في الماكسيموم ديال لا طونسيون ديال البانو اللي نقدروا ندخلوا لهذا الريغولاتور بي دبليو ام 50 فولت. يعني معروفه ان لي ريغولاتور دو شارج بي دبليو ام كتكون عنده لا فالور ماكسيمال ديال لا طونسيون اللي نقدروا ندخلوا ليه صغيره، يعني لي بانو الاغلبيه غنضطروا اننا نديروهم اون باراليل. بار كونطر الريغولاتور دو شارج ام بي بي تي كتكون عنده لا بلاج دو طونسيون ديالو كبيره، بحال دابا هذا كيوصل حتى ل 100 فولت، يعني نقدروا نديروا حتى لجوج ديال لي بانو اون سيري. لافونتاج ملي كنديروا لي بانو اون سيري كتطلع لا طونسيون كيهبط الكورون، دونك اوتوماتيكمون لا سيكسيون ديال لي كابل اللي غنخدموا بهم نقدروا نخدموا بدي كابل اللي ماشي غلاظ بزاف، دي كابل غادي نقتصدوا فيهم. و الا كانوا عندنا بزاف ديال لي بانو الا درناهم اون باراليل فتنا 3 ديال لي سترينغ اوتوماتيكمون خصنا نديروا لي فيزيبل دو بروتيكسيون. هنا نقدروا ما نضطروش اننا نديروا الفيزيبل دو بروتيكسيون لاننا نقدروا ما نوصلوش اننا نديروا 3 ديال لي سترينغ اون باراليل، لان غيكونوا عندنا بزاف ديال لي بانو اللي غيكونوا اون سيري. هذا هو البرانسيب، يعني لا ميزون سيري
نورمالمون راها بينيفيك كسا في لا بروتيكسيون ولا في الكابلاج على لا ميز اون باراليل. هذا افونتاج اخر ديال لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي. الا جينا نشوفوا لا كونسوماسيون انترن ديال لو ريغولاتور دو شارج شحال هو كيكونسومي، غنلقاو بان لو ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي هنا كيكونسومي 20 ملي امبير، البي دبليو ام 9.2. في 24 فولت ملي كنخدموا بالسيستم 24 فولت هذا كيكونسومي 11.7، الاخر كيكونسومي 16 ملي امبير. بيان سور هاد لا كونسوماسيون راهي نيغليجابل، يعني بحال تحسب الريغولاتور دو شارج راه ما كيكونسوميش شي حاجه كبيره، ولكن كوميم كيبين بان لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي شويه لا كونسوماسيون ديالهم طالعه بارابور البي دبليو ام، وحتى لو بري راه كاين فرق كبير. مثلا كتلقى الام بي بي تي داير 1000 درهم الوغ كو البي دبليو ام داير 500 درهم، راه تقريبا كيكون لو دوبل في الثمن ما بين البي دبليو ام والام بي بي تي. ولكن راه سيتان كاع، لان قلنا بان كتربح واحد 30% في الانرجي اللي كيبرودويو لي بانو. راه دونك الا حسبتي واحد لانستالاسيون اللي غتخدم دي زاني وشفتي شحال ديال الانرجي اللي ايكونوميزيتي، راه غتلقى بان هذا الفرق في الثمن ما بين البي دبليو ام والام بي بي تي راه نيغليجابل. هنا غادي نشوفوا واحد جوج ديال الحالات اللي مثلا غادي نخدموا فيهم ان بانو ديال 38 فولت اللي عنده الفي سي او 38 فولت. هما لي بانو اللي كيكونوا لا بويسونس ديالهم تقريبا 280 واط، هما اللي موجودين بزاف في السوق. دونك هاد في لو كان اللي عندنا مثلا جوج لي بانو درناهم اون باراليل، وعندنا جوج ديال لي باتري. دونك هادوك لي باتري واش بما ان لي ريغولاتور دو شارج الاغلبيه كيخدموا سوا 12 فولت ولا 24 فولت اللي بغيتي، واش نديرو هادوك لي باتري اون باراليل او لا نديروهم اون سيري؟ خصنا نديروهم اون سيري. هذا هو لو كا اللي فافورابل. علاش؟ لانه قلنا بان كل ما قربنا لا طونسيون ديال لي باتري تكون قريبه لا طونسيون ديال البانو ما كتضيعش لينا الانرجي بزاف، يا اما في الحاله ديال البي دبليو ام ولا حتى في الحاله ديال ام بي بي تي. دونك الا اختارينا نديرو اننا نديرو هاد لي باتري اون سيري باش نوصلوا ل 24 فولت اللي هي اقرب ل 38 فولت غادي يكون مزيان. دونك هذا غادي يعطينا بلوس دو بويسونس كو الحاله اللي درنا اللي غادي نديرو فيها لي باتري اون باراليل. في هاد لو كا لي دو باتري غتكون لا طونسيون ديالهم 12 فولت، دونك هذا خصو يهبط لا طونسيون من 31 حتى ل 14. كاين فرق كبير كله غادي يضيع، ما غاديش نستغلوه في لو كا ديال بي دبليو ام. وفي لو كا ديال الام بي بي تي ما غاديش تكون يعني هذيك ليفيكاسيتي ديال الام بي بي تي لا ميم كو الا خدمناه مع اون باتري ديال 24 فولت. دونك هادوك لي ليان ديال لي شيما ديال لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي و بي دبليو ام اللي شفنا من قبل غادي نديرهم في الديسكريبسيون ديال الفيديو. و ندوزو دابا نشوفوا لي بري ديال لي ريغولاتور دو شارج كسا سوا البي دبليو ام ولا الام بي بي تي اللي كاينين ديسپونيبل عندنا. الا دخلنا لو سيت ديال هيليونتا مشينا لا كاتيجوري سولير، دونك في لا سو كاتيجوري اوتونوم كاين لو منو ريغولاتور دو شارج. دونك لي ريغولاتور دو شارج غادي تلقاو اغلبيه اللي كاينين بي دبليو ام. علاش؟ لان قلنا لو بي دبليو ام لو بري ديالو طايح بارابور الام بي بي تي، دونك بزاف ديال الناس كيفضلوا انهم كيختاروا انهم يخدموا بالبي دبليو ام. وغادي تلقاهم كيختلفوا بالدرجه الاولى على حساب لو كورون اللي كيقدر يدوز لنا هذاك لو كونترولور دو شارج. مثلا هاد لا ريفيرونس ريغولاتور بي سولار ال اس 2024. دونك هنا غير من لا ريفيرونس ديالو نقدروا نفهموا بان سي ان ريغولاتور دو شارج ديال 20 امبير. 20 امبير شنو معناه؟ معناه اننا نقدروا نبرونشيو معاه تقريبا جوج ديال لي بانو اون باراليل، حيت بانو واحد كيعطينا 9 امبير ياك. دونك الا بغينا نديرو جوج ديال لي بانو اون باراليل خصنا نديرو ان ريغولاتور دو شارج اللي فايت 9 فوا جوج اللي هي 18. دونك غنديرو ان ريغولاتور دو شارج ديال 20 امبير. وهاد ال 24 كتعني بانه كيقدر يخدم ب 24 فولت، كيقدر يخدم ب 12 فولت، ولكن او ميم طون الا درتي له بلوك ديال لي باتري ديال 24 فولت غادي يخدم بهم.
فوالا هنا كاين لي كاركتيرستيك تكنيك غادي تلقاو لا طونسيون نومينال ديالو اما يخدم بال12 ولا بال24. لو كورون اللي كيقدر يدوز هو 20 امبير، ولا طونسيون ماكسيمال ديال البانو اللي نقدروا نبرونشيو معاه هي 50 فولت. كاين دوطر ريفيرونس اللي فيهم اللي موجودين بزاف في المارشي هما ديال 10 10 امبير 20 امبير و30 امبير، ولكن كاين ما اكثر، كاين 40 45 امبير 50 60 وانت غادي. دونك كيوصلوا تقريبا هاد لي ريغولاتور دو شارج اللي كيكونوا سيباري تقدروا تلقاو ديال 80 امبير حتى 100 امبير. كبر من هكا غالبا كيكونوا انتغري في لي زوندولور. كاينين دي ريفيرونس اللي فيهم هاد ليكرون ال سي دي. دونك لافونتاج ديال لو ريغولاتور دو شارج انه يكون عنده ان افيشور بحال هذا، بعدا كتعرف لي بانو ديالك واش خدامين ولا ما خدامينش، لان اون فوا كتبرونشيهم معاه كيافيشي لك ليكون ديال البي في بانه راه مبرونشي، كيافيشي لك ليطا ديال لا شارج د لا باتري شحال فيها من بورسون. كيبين لك لا طونسيون اللي خارجه من البانو، لا طونسيون ديال لا باتري، لو كورون اللي خارج من البانو وغادي لا باتري. عندك هذيك لا سورتي هاد لا سورتي اللي هي هنايا ديال لي شارج كونتينيو، حتى هي كتقدر تتحكم فيها من هاد لي بوطون هادو واش تطفيها واش تشعلها. كاين ميم دي ريغولاتور اللي كتحدد فوقاش تشعل وفوقاش تطفى بالليل، يعني بالليل مثلا يشعلوا البولات اوتوماتيك ودوز واحد 4 السوايع يطفاو. هادشي كتقدر تبروغراميه في الريغولاتور. دونك الريغولاتور دو شارج شنو كيكون فيه لونطري ديال لي بانو هي هادي بلوس موان، لا سورتي اللي غادا نبرونشيها مع لا باتري اللي هي هادي، و لا سورتي اللي كتبرونشا مع لي شارج كونتينيو هادي راه ماشي ما كنبرونشيوش فيها لوندولور، هادي كنبرونشيو فيها غير بولات ولا دي شارج اللي كيخدموا ب 12 فولت ولا بال 24 فولت اللي لا بويسونس ديالهم صغيره ماشي كبر من لا بويسونس ديال الريغولاتور. ولوندولور في جميع الاحوال ما عمره ما كتبرونشا هنا، كتبرونشا نيشان مع لا باتري. ملي كنبغيو نركبوا لي ريغولاتور دو شارج اول حاجه خصنا نديرو خصنا نبرونشيو لا باتري ماشي لي بانو. كاين ميم دي ريغولاتور دو شارج اللي الا برونشيتي معاه لي بانو هما الاولى يقدر يتحرق. دونك خصك تسبق الباتري، ما تقلبش البلوس والموان ديالهم، تبرونشي البلوس هو الاولاني والموان غادي يشعل الريغولاتور دو شارج، غيبان لك باللي خدام، هو راسو كيديتيكتي واش راك خدام بال 12 فولت ولا بال 24 فولت. دونك هادي ما فيها لا ريغلاج لا حتى حاجه. كتجي من بعد كتبرونشي لي بانو ديالك. هنا خصك ترد البال بان الكورون ديال لي بانو ما يكونش فايت الكورون اللي كيستحمل هاد لو ريغولاتور دو شارج. الا كان ديال 10 غيمشي معاه بانو واحد، كان ديال 20 جوج، كان ديال 30 يقدر يمشي معاه 3 د لي بانو، ديال 40 4 د لي بانو اي انسي دو سويت. فوالا. ولي كاركتيرستيك راه كيكونوا مكتوبين في لو ريغولاتور، تقدر تقرا فيه شحال ديال الكورون وشحال ديال لا طونسيون اللي نورمالمون كيسيبورتي. وهادو اللي شفنا جوسكا بريزون كاملين راهم بي دبليو ام. كاين لي ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي بحال هذا كيكون لو بري ديالهم طالع. هذا ريغولاتور دو شارج 40 امبير نورمالمون يقدر يهز لينا حتى 4 ديال لي بانو اون باراليل ولا اكثر، بما ان هذا نورمالمون لا طونسيون ديالو ديال لي بانو فوتوفولتايك جو كروا كتمشي حتى ل 100 فولت. دونك نقدروا نديروا جوج ديال لي بانو اون سيري. الا درنا جوج ديال لي بانو اون سيري غادي يمكننا نديرو ب 40 امبير 4 في جوج، نقدروا نبرونشي معاه حتى ل 8 ديال لي بانو، حيت عندنا كل جوج غنديروهم اون سيري غيعطيونا بجوج بهم يلاه غيعطيونا 9 امبير. هذيك 9 امبير اللي كنهضروا عليها، وغنديروا منهم 4 ديال جوج لي بانو غنجمعوهم 4 المرات اون باراليل، غادي تولي عندنا 9 في 4. دونك ما فايتينش هاد 40 امبير ديال لو كورون. دونك واخا تشوف 40 امبير في الام بي بي تي ما كيعنيش انه كيهز لك 4 لي بانو، ما يقدر يهز اكثر. ديك الساعه كتفيريفي لا طونسيون ديالو ديال الماكسيمال في ماكس ديال لونطري فوتوفولتايك شحال اللي يقدر يوصل ليها. فوالا. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحلقه وخديتوا كاع المعلومات الكافيين على لي ريغولاتور دو شارج، والى اللقاء في حلقه مقبله من برنامج عصير السولار.